السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة عيار دي زاد. في الفيديو هذا راح نشوفو كيف نكاليبريو ونخدمو CRP توربيلاتكس في جهاز التحاليل البيوكيميائية من دراي BS 230 و 40 كيف نفس الخدمة. قبل ما نلونسيو الخدمة تاعنا نكاليبريو الساعة. هذا ستوندار تاعنا، هذا هو صبيناه في تيبساك. دقيقة نجيب لافيش تاعو. هذا رياكتيف توربيلاتكس، هذا هو ستوندار تاعنا، صبيناه في تيبساك. بالنسبة للرياكتيف توربيلاتكس يختلف على اللاتكس. هذا لاتكس وهذا توربيلاتكس. هذا فيه رياكتيف لاتكس وهذا فيه رياكتيف. دوكا باه نديرو ليطالوناج تاعنا نروحو على ليكرو تاعنا، نكليكيو على رياكتيف ومن بعد نطلعو بلي فلاش هادو حتى نلقاو CRP. هاك تشوف فيها CRP باللون الأحمر مكتوبة فيها قدامها هنا إيطال ريكي هذه، ومن بعد نكليكيو عليها هنايا سيليكسيونيها تولي بلزر كيما هاكا، ومن بعد نكليكي على إيطال F5 هاي، ومن بعد ندير إيطالوناج. أوكي، هاك تبدل تشوف فيها تتنحى الكولار ولات بيضا مكتوبة هنا لوكات. ومن بعد نروح الجهاز تاعي نهز ستوندار تاعي هذاك اللي هو هذا STD CRP. نحل البوشون تاعي ونحطو في البوزيسيون 9. خاطر انايا بروغراميتو في البوزيسيون 9. ونحل لي بوشون تاعي هذا تاع الماء وتاع الديترجون، ونحل البوشون تاع الرياكتيف تاعي موين. بصح بالنسبة للرياكتيف توربيلاتكس قبل ما تخدم به أي رياكتيف توربيلاتكس CRP ميكرو ألبيمين أصل فاكتور هيماتويد، قبل ما تبدا تخدم خلط الساع الرياكتيف تاعك، خاطر اللاتكس هذاك يولي يترسب لتحت. قبل ما نبداو الخدمة نخلطو مليح. ومن بعد نجيب أمبو بلون نعاود جون نحي به الفقاعات الهوائية هذوك اللي في الرياكتيف هذوك باه ما يديرونجيونيش. من بعد دوكا الرياكتيف تاعك راهو واجد. هذا الرياكتيف ستوندار تاعنا هاو هنا في البوزيسيون تاعو. نقفلو البلاطو تاعنا. هنايا دوكا راني راح نكاليبري غير CRP برك. لي بوشون هاذوك كل ما حبيتش نحيهم، نحيت غير تاع الماء وتاع الماء والديترجون وتاع CRP برك. نقفل البلاطو تاعي. باه تعرف البوزيسيون تاع ستوندار وين حطيناه، روح كليكي هنايا على بروغرام ومن بعد كليكي على ايطا، ومن بعد بدل الكاروسال هذا الأول نديرو الثاني. هاك تشوف فيه هنا في البوزيسيون 9 CRP مكتوب الكولير تاعو قري، مكتوب هنايا بروغرامي. ومن بعد كي نتأكدو من البوزيسيون تاعو نروحو نكليكيو على بلاي. هاك يقولك شارج رياكتيف تاعك، قولو نو. ديراكتومون داك الكاروسال الثانية هاك تشوف فيه. نكليكيو على اوكي. هاي خرجت هنايا اونكور.
ونروحو للجهاز. دوك نشوفو هاكا الجهاز تاعنا دوك يبدا يدوزي. بالنسبة ل 240 فيه لابومب لهيه يغسل بها ليكيف تاعو. قبل ما يديماري لازم يغسلها من ساعة، ومن بعد كي يكمل ثاني يزيد يعاود يغسلها. بصح 230 تاعنا هذا ما فيه ليكيف تاعو يتبدلو. قبل ما تخدم لازم تفيريفيه من ساعة، تفيريفي اسكو عندك ليكيف تاعك نظاف ولا لا. هام هنايا في رومبلاسون، هام عندي قداه مكعبة اللي تكفيني. هذا الطوماط بدا يهز في الرياكتيف يدوزي فيه كما قلنا قبل. هنايا يهز لي شونتيون، هنا رياكتيف الاول وهنا رياكتيف الثاني. قاعد يهز في الرياكتيف الاول. وهنا الفوق خرج لك 6 دقائق. راك تشوف فيها العملية هذه تستغرق 6 دقائق. كي نكملو ليطالوناج هذا تاعنا نسيو عينة ولا زوج، نسيو السيروم دو كونترول فيه، خاطر الرياكتيف تاعنا هذا ما يجيش معاه سيروم دو كونترول، تشريه وحده. هذا ما يجيش معاه سيروم دو كونترول. وليت راح نجربلو السيروم دو كونترول تاع هذا ونشوف واش يمدلي. هذه أول مرة نديرها، ما نعرف اسكو تصلح ولا لا. نجربلو السيروم دو كونترول هذا البوزيتيف والنيجاتيف تاع لاتكس نورمال. هذا ما يجيش مع سيروم دو كونترول، تشريه وحده. هنايا الوقت مقابله 5 دقائق. نحبس الفيديو باه ما يجيش طويل. بعد 5 دقائق كي يكمل العملية نرجعو ان شاء الله. ما زالت عندنا دقيقة، ما زالت دقيقة نكمل الطروناج. هاو كما صاير. راك تشوف فيها هنا سي ال بي، هاي ولات ايطالوني. هاي هنايا يقولك عندك 70 تاست. الكونتيتي اللي عندك تاع رياكتيف تخدم منها 70 تاست. نرجعو هنا لإيطالوناج بيوشيميك، نحوسو على السي ال بي. هاي هنا بعد ما كملنا ليطالوناج دوكا راح نتستيو نشوفو مرض ونديرو السيروم دو كونترول تاع اللاتكس، ماهوش تاع تيربي لاتكس. نجربوه ونشوفو إذا مدلنا مليح ولا لا. دوكا راه نبروغرامي لي مرض تاعي. عندي 3 تيست مثلا الاي دي الثاني، خاطر الأول خدمتو ديجا، خدمت الصباح واحد. دوكا هذا نديرو سي ال بي، بعد نكليكي على اونجيستري، ومن بعد سينيال بي اونجيستري، سينيال بي اونجيستري. هادي بروغراميت 3. الأول سيروم دو كونترول بوزيتيف، والثاني نيجاتيف، والثالث مرض. هنا عندي
لاكار تاعي، هذا بوزيتيف هنا. قلنا البوزيتيف هذا نحطوه في البوزيسيون الثانية، والنيجاتيف في البوزيسيون الثالثة، والمالاد بالنسبة للمالاد كاين اللي يحطوهم يخدمو ديريكت بهذا، وهو من الأحسن ديكونتيه في تيب ساك خير، ديكونتي السيروم تاعك في تيب ساك خير. أنا ديكونتيتو هنا في بوزيسيون 4، ومن بعد نقفل الجهاز تاعي، نتأكد من الباب هذا بلي راه مسكر، نقفل الجهاز تاعي، وراه باه لونسي لي داز تاعي هذا، نكليكي على بلاي، كليكي على بلاي، ومن بعد ندير نو، عاوداني الكاروسال الأول خاطر هو اللي نخدم فيه لي شونتيون تاعي، الكاروسال الثاني نحط فيه ستوندار، ومن بعد نكليكي على اوكي. كيما قلنا العينات تاعنا لازم يكونو سيروم، قادرين نخدمو بالبلازما. هي هنا شوف فيش تكنيك، ها يقولك سيروم فيريها ليشونتيون سيروم، حنا نتبعو المصنع واش قالنا. نرجعو هنايا، هاو خرجلك 6 دقايق. بدا الجهاز تاعنا يهز في الرياكتيف الأول، شوفوا هنا الوقت مازالنا 4 دقايق. كون نرجعو روح هنا البروغرام، ومن بعد نكليكيو على ايطا. شوف هنا هاي العينات تاع الثانية، هذه كونترول بوزيتيف، هاي اسبيريها وقاعد يهز منها، هاي الكولير تاعها، وهادو نيجاتيف حتى هي وقاعد يهز منها دوكا اسبيري حتى هي، والزرقا هادي هي اونكور هاي تسنى حتى هي. هذا المالاد هذا في بوزيسيون 4. هادي كولير هادو هما يبينولك الحالة تاع ليكوي تاعنا واش قاعدة دير. هادي هي راه هز الأولى اسبيرا منها، الثانية والتروازيام هاي مازالت. نرجعو لريزيلتا هنايا، هاي التروازيام حتى هي وقاعد يهز منها تاع المالاد. هذا قلنا الأولى بوزيسيون 2 حطينا فيها سيروم دو كونترول بوزيتيف تاع اللاتكس، وهذه نيجاتيف، وفي الفيكات حطينا مالاد نورمال. مازالونا 3 دقايق. زوج دقايق. هاكا وكمل، بقات دقيقة كمل العينة الأولى والثانية.
العينة الأولى اللي قلنا سيروم دو كونترول بوزيتيف حطيناها في البوزيسيون الثانية، خرج لنا 43.76 مليغرام بار لتر، معناها هو لقى لونتيكول لونتيجين عفوا لونتيكول. وهنايا في النيجاتيف خرج لنا بالناقص، هاي ناقص 0.03 معناها مكانش. دوكا نروحو للمعلاضة وخرج لنا واحد، المعلاض هذا حتى هو نيجاتيف، أقل من 6 نيجاتيف، راك تشوف فيها لا بوزيسيون 4. هذا المعلاض خرج لنا 1.57. وهذه في الطروا اللي هو النيجاتيف راه مكانش. في البوزيسيون الثانية 43. هذا سيروم دو كونترول، على خاطر ما عنديش سيروم دو كونترول تاعو ما عندناش، وليت حاولت نجرب بالسيروم دو كونترول تاع اللاتكس العادي هذاك. هذا هو كيف يخدمو السي ال بي في الأوتومات ديال بلاتكس. في الفيديو الجاي ان شاء الله راكم نشوفوا كيفاش نخدموها في سبيكترو من دراي بي A 88A. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، والسلام عليكم.